ভলিউম দেন, মনিটরে রিভার্ব দেন। আলহামদুলিল্লাহ الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يديه الساعة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن علمه البيان إلى الآخر